بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في الفيديو جديد اللي غنديرو فيه دي زيكزارسيس خاصين بلي طابلو. غنديرو بليزيور ميثود، كل وحده فيهم كدير شي حاجه لي طابلو. هذا اكزارسيس اقترحته عليا واحد المشاهده في واحد الفيديو، فقررت انني نجاوب على داكشي اللي عطاتني ونزيد مسائل اخرى باش يكون هذا الاكزارسيس شامل بزاف ديال المسائل اللي خاصين بلي طابلو. اذا غنكري اون كلاس نسميها طابلو، فيها فين غندير لو طابلو وغندير بليزيور ميثود كندير بهم دي مانيبيلاسيون على داك الطابلو، وغنجي نكري هنا في لا كلاس تيست اللي فيها لا ميثود مين ان اوبجي من هاد لا كلاس طابلو هادي ونتيستي دوك لي ميثود اللي كرييت هنا. اذا اول حاجه غنجي الفوق ونكري ان طابلو، فغندير انت نسميه طاب. كتلاحظوا انني ما درتش ليه لينيسياليزاسيون هنا، فين غنديرها في وسط الكونستركتور، فغنجي غنستعمل ان كونستركتور بارامتري، فغندير بوبليك طابلو وغنعطيه كوماند بارامتر واحد لو نومبر غنسميه ان انت ان، وهاد ان هذا غيكون هو لا طاي ديال الطابلو ديالي. غنجي لداخل دابا وندير طاب ايكالا نيو انت ونعطيه هنا ان. ايوا كي غنعمرو هاد الطابلو هذا غنعمروه باستعمال لا ميثود راندوم اللي كاينه في لا كلاس مات. فغنجي هنايا وندير لا بوكل فور باش نضيف الطابلو ديالي كامل. int i est égal à 0 i inférieur à tab point length point virgule i plus plus. هادي لا بوكل باش كندورو في ان طابلو. غندخل لداخل وندير tab i égal وغنستعمل لا كلاس مات، غندير مات بوين راندوم. ما عرفتش واش ديجا استعملت هاد لا ميثود ولا لا. المهم هاد لا ميثود كتعطيك عدد محصول ما بين 0.0 و 1.0. 0.0 داخل و 1.0 ما داخلش، يعني هنا كتعطيني 0.1 0.2 0.555 0. شي حاجه دير اونطري. ولكن انا مبغيتش هادشي، بغيت دي زونتي، فاش غندير فوا وندير مثلا 10. فاش كيدير هنايا انا غنصح هاد ليغور غادي غير نشرح بعدا اش كيدير هنايا. راندوم كترجع لي عدد ما بين 0.0 و 1.0، يعني ما بين 0 و 1. الا درتي داك العدد في 10 غيولي محصول ما بين 0 وما بين 10. الا كان محصول ما بين 0 و 1 ضرب 0 في 10 غتعطيك 0، ضرب 1 في 10 غتعطيك 10. هنا ولكن العشرة ما داخلش والصفر داخل، يعني هادي غتعطيني اعداد عشوائيه ما بين 0 و 9، من 0 حتى 9. العشرة لان ما داخل. بغيتي تدخل العشرة وتخرج الصفر غدير هنا زائد 1. فكتقول لي هنايا عطيني عدد محصول ما بين 0 و 9 زيد ليا 1، فولا العدد محصول ما بين 1 و 10. اذا هنا غيعطيني عدد عشوائي محصول ما بين 1 و 10، وشدو وخزنو في طابل اي. علاش جاي لي هنا ايغور؟ لان الطابل اي هذا دو تيب اونتيي، ها نتوما انت هنا، وهنا راندوم كترجع لي عدد فيه الفاصله. فغنجي ندير هنا الكاستين، غندير هنا انت طيب هو كاع ليا. الاشكال اللي غيطرا هنا دابا انه غيدير الكاستين قبل ما يجمع. انا بغيتو حتى يدير هذا الحساب كامل عاد يدير الكاستين، فخصني نحل هنا واحد القوس ونسدو هنايا. يعني اش كنقول ليه هنايا؟ كنقول ليه لقى لي عدد عشوائي عشري، لان قلنا 0.0 و 1.0 ضربوا لي في 10 غيبقى عدد عشري. تخيل مثلا لو عطانا لو هاد الراندوم هادي رجعت لي 0.321، إذا 0.321 ضربتها في 10 غتعطيك 3.21. غتزيد عليها واحد اللي هي 4.21، وهذا 4.21 غترجع ليا اونتي فغتعطيني 4. شد ديك 4 وخزنها هنا. اذا انت دير هاد الخدمه كامله عاد حول لي العدد صحيح وخزنو ليا في الطابل مزيان. اذا دابا كرينا الطابلو ديالنا وعمرناه بعدد ديال لي فالور على حساب الان اللي دخلتيه هنا، لان هاد الطاب بوين لانت راه هي هاد الان هذا. كان بامكاني هنا ندير ان، غير يفضل انك تستعمل طاب بوين لانت. اذا هكذا ساينا كونستركتور وعمرنا الطابلو ديالنا مزيان. الا بغينا نافيشيوه دابا لا ميثود افيشي، فعندي بوبليك void afficher une boucle for بحال هادي. كونترول سي هنا كونترول في هنا غير غنافيشي. فعندي system point out point
برينت ما تستعملوش برينت لان الا ما بغيتوش ينقص السطر تي افيشي ليا العدد كاملين ماشي كل افيشي عدد ينقص السطر باش غنستعمل غير برينت. وهنا غنافيشي طاب اي بلوس باش نكونكاتيني ندير واحد شويه ديال ليسباس ندير جوج اسباس جوج المرات يعني افيشي العدد الاول جوج ديال لي زيسباس عاود افيشي جوج ديال لي زيسباس وهكذا. وتنخرج من لابوكل الفور وندير ان صود لين باش ما يتسقش لي ديك بيل سكسسفل. نعم هاي هذا ان صود لين افيشي الطابلو كامل ونقص. نجي دابا نكري ان طابلو ان اوبجي طابلو هنا نيو طابلو وغنعطيه مبدئيا 10 ديال لي فالور. بغيتو افيشا فغندير طابلو بوين افيشي نعطي لا ميثود افيشي نخدم البروغرام حطو هو كريا ليا ان طابلو فيه 10 ديال لي فالور وعمر ليا الطابلو ديالي بدي فالور الياتوار وافيشاهم ليا. مزيان نرجع هنا خوازيام ميثود ريشيرشي كتعطيها كومان بارامتر واحد العدد وكتقلب لك عليه في الطابلو وتعطيك الانديس الموافق ليه. الا نجي ندير هنا بيبليك int rechercher int nombre فكتلاحظوا لا ميثود هنا كترجع ليا اون فالور اونتيير وكتاخذ كوم بارامتر اون فالور اونتيير. شنو هو هاد لا فالور اونتيير اللي كندخل ليه هنا كوم بارامتر العدد اللي باغي نقلب عليه في الطابلو وشنو هي لا فالور اونتيير اللي باغي نرجع هنا لانديس ديال ديك لا فالور اللي دخلت ليه. اذا غيجي يضوع عاوتاني في الطابلو غنستنى هاد لا بوكل فور غنبقى نكوبيها بليزيور فوا نحدنا في الطابلوات وانا كاينه فوق غنجي هنا الفوق وغندير انت انديس هذا الانديس اللي باغي نرجع وندخل لداخل يدور على لي فالور ديال الطابلو الا لقى شي وحده فيهم كتساوي هاد لو نومبر يافيشي لي الانديس ديالها. اذا هنا كاينه اون كونديسيون الا لقى لو نومبر كيساوي اون فالور كاينه في الطابلو دونك اف طاب اي ايغالا نومبر فشنو غدير هنا لانديس غتخزن فيه داك الاي في الاخر هنايا ريتيرن انديس. انا غادي واحد الاشكال لان ما انيسياليزيتش هذا هنايا فيمكن يبقى يضوف هاد لابوكل بلا ما تحقق هاد الكونديسيون حتى مره. اذا هاد الكود كامل ما غيطبقش ما يتحققش وانديس هنا ما انيسياليزيهاش وكتقول لي رجعها فغنجي هنا وندير ليه موانزه يعني لا فالور الاولى هي موانزه. الا درتي في الطابلو ولقيتي لا فالور اللي كتقلب عليها الانديس غتغير القيمه ديالو. الا ما لقيتيش رجع ليا موانزه فاش غترجع ليا موانزه غنعرفك بان ما لقيتيش هاد لو نومبر الطابلو ديالي. لا ميثود اللي موراها لا ميثود سوم كتجمع ليا السوم ديال لي فالور اللي كاينين في الطابله. اذا بيبليك انت غترجع ليا لا سوم نسميها سوم وما غتاخد حتى بارامتر والداخل نكوبي لا بوكل فور نجي الفوق هنايا نديكلاري اون فاريابل اونتيير نسميها سوم وغنينيسياليزيها بزيرو لا السوم مبدئيا فيها زيرو حتى تدخلو في الطابلو تبدا تجمع ليا لي فالور وتحطهم في هاد السوم هادي. اذا اش غدير دابا هاد السوم هادي غتزيد عليها دونك بليس ايكال لي فالور ديال الطابلو اللي هما طاب اي. اذا اي فيه زيرو غيدخل داخل طاب زيرو هنايا غيشد لا فالور اللي كاينه في الانديس زيرو ويجمع ليا مع لا سوم اللي غيس انكريمونطا غيولي فيه واحد فهنا ولا طاب واحد فغيجمع ديك طاب واحد ويزيدها على لا سوم جوج طاب جوج ويزيدها على لا سوم فاش غيسالي الضوء في لابوكل هاد السوم هادي جمعات كاع لي فالور اللي كاينين في الطابلو ديالي دونك خصني نرجعها ريتيرن سوم لا موين. لا موين غنستعمل هاد لا ميثود سوم ماشي غنعاود نخدمها لا سوم حنا ديجا درناها. شنو هي لا موين هي شد لا سوم وقسمها على العدد ديال لي زيليمون. اذا غنجي نكريو دابا لا ميثود دونك بيبليك دوبل لان لا موين ما كتكونش عدد صحيح كيكون فيه الفاصله فانا خص ترجع دوبل موين. دونك غنجي نكري اون فاريابل نسميها موين غتكون دو تيب دوبل. اذا دوبل موين ومبدئيا نتايا غندير فيها زيرو وندخل دابا هنايا لا ميثود سوم كترجع ليا اون فالور اونتيير كتمثل لا سوم. اذا هاد موين هادي راه هي لا سوم مقسومه على العدد ديال لي زيليمون ديال الطابلو. اذا موين غنبدل هادشي يتبع معايا دابا باش تفهموا وغنبدلو من بعد. موين ايت ايكالا سوم لابيل لا ميثود سوم اش كدير لي هاد لا ميثود سوم
كترجع لي اون فالور اونتيير كتمثل لا سوم ديال لي زيليمون. خصني نقسمها على العدد ديال لي زيليمون اللي هو طاب بوين لانت. ونجي هنايا return moyenne. طيب نعاود نشرح وغنحيد هادشي كامل ونبدلو بأون سول لين. دونك كريت اون فاريابل موين حطيت فيها مبدئيا زيرو، ومنين غنجيب هاد لا موين من لا سوم. اذا درت لابيل لا ميثود سوم اللي كترجع ليا لا سوم ديال لي زيليمون، ونقسم لا سوم على العدد ديال لي زيليمون. فلما نقسم السوم على العدد ديال لي زيليمون غيعطيني لا موين. غنخزنها موين هنا ونرجع لا موين. دابا هادشي كامل بإمكاني نكتبو في اون سول لين، هي اللي غنجي نديرها دابا. غندير return somme tab point length ونجي نحيد هادشي كامل في اون سول لين. لو درتها في الاول هكا كاين اللي غيدوخ، فهادشي علاش درتها في الاول بديك الطريقه. دابا نجي نشرحها. هنا محتاجيش نكري اون فاريابل موين، عرفتو مباشره رجع لي لا موين. شنو هي لا موين؟ هي داك لونتي اللي غترجع لي لا ميثود سوم مقسوم على عدد لي زيليمون في الطابلو ديالي. مزيان، غير هنا كاين واحد الاشكال. سوم اش كترجع ليا ان اونتي، طاب بوالنت اش كترجع ليا ان اونتي. اذا هذه لا ديفيزيون اونتيير فغترجع ليا ان اونتي، وعاد نشد داك لونتي ونحولو لدوبل وترجعوا لي هاد لا ميثود هادي. واش هادشي اللي بغينا؟ الا بغينا هذا يتحول لدوبل عاد ندير القسمه باش يكون اكيد انه غيدير لي القسمه اللي فيها الفاصله هنا. فغنجي هنايا ندير الكاستين. فهنا كيفهم راك باغي القسمه اللي فيها الفاصله ماشي القسمه ديال ان نونتي على ان نونتي. نعقلوا معايا ان نونتي على ان نونتي راه كتعطيك ان نونتي. باش تفهموا واش كنقول، الا جيت مثلا هنايا وقلت لكم شنو هي 15 مقسومه على 2، فالقسمه الصحيحه كتعطيني هنا 7. غتقول لي لا 7 ونص، لا راه كنهضر على القسمه الصحيحه. 15 مقسوم على 2 كتعطيني 7. الا جيت لهاد 15 هذا وقلت ليه رجعوا لي دوبل عاد قسموا على 2، فكيفهم راني باغي ندير القسمه اللي فيها الفاصله. فهنا فين غيعطيني 7.5. راه هو هادشي اللي درت ليه هنا. شاش سبيسيفي دوبل هنا، يعني رجع لي هذا ان دوبل، وبما انك كتقسم ان دوبل على ان لونتي فالنتيجه هنا غتكون ان دوبل. انا مزيان. نجيو دابا لا ميثود اوردوني اللي غنديرو بها لو تري الطابلو ديالنا. غيبدا من الصغير للكبير. الطابلو ديالنا راه حتى الا خدمت البروغرام دابا كيعطيني دي فالور ولكن ما مرتبينش. دابا باستعمال لا ميثود اوردوني غنرتبوا هاد الطابلو هذا ونعاودو نافيشيوه مره اخرى. مزيان. كاينين بزاف ديال الانواع ديال لي تري. اليوم ان شاء الله غنستعمل ان تري ابول. فايت تستعمل تري بار سيليكسيون، اليوم غنستعمل ان تري ابول. راه معقد واحد شويه، خصو يتحفظ. يمكن يبقى لي شويه الوقت في الاخر ديال الفيديو نعاود نشرحو، ولكن راه خص الصيغه ديالو تحفظ. فاول حاجه نجي نكري لا ميثود ديالي بوبليك فويد اوردوني، وغنستعمل لي بوكل امبريكي. فغندير فور int i est égal à 0 point virgule i inférieur à table point length point virgule i plus plus. On dit une autre boucle for, donc for int j est égal à 1 point virgule j inférieur à table point length moins i point virgule j plus plus. وندخل داخل ونتستي if tab j moins 1 supérieur à tab j. اش خصني ندير هنا؟ خصني ندير لا بيرميتاسيون، خصني نقلب ما بين لي فالور. بقى واحد لا فالور قبل واحد الفالور خاصو يقلبهم. فغنستعمل اون فاريابل طومبورير. غنجي هنا الفوق int temp وندخل دابا لداخل هنايا، وهاد التامب هادي غنخزن فيها طاب جي موان 1 باش ما تضيعش ليا هاد القيمه. كومون بيرميتي دو فالور حنا ديجا درنا كيفاش تقلب دو فالور. لا فالور اللي كانت في لا فاريابل الاولى تولي في الثانيه، واللي كانت في الثانيه تولي في الاولى. حنا ديجا درنا بليزيور فوا. كتستعمل هاد لا ميثود، كتستعمل اون فاريابل طومبورير. نجي دابا طاب جي موان 1 نخزن فيها لا فالور اللي كاينه طاب جي، ونجي لطاب جي ونخزن فيها لا فالور اللي كاينه في لا فاريابل طومبورير. طيب دونك نجي ندير لابيل باش يبان لكم المسائل كتخدم، غنرجع نشرح شي مسائل هنايا. دونك نجي ندير لابيل لا ميثود اوردوني. دونك طابلو بوين اوردوني
ونعاود نافيشيه. ندير طابلو بوان افيشي. هنا يقدر يلصق ليا شي ماشي الا ما لقاش السطر، خصني ندير هنا واحد انسود لين. دونك سيستيم واوت مانتينان انسود لين، يعني افيشي ليا طابل في الاول اوردونيه، نقص ليا السطر وعاود افيشي ليا مره اخرى. لاحظتوا هاد الطابلو قبل ما يترتب، هاد الطابلو من بعد ما يترتب، ولكن كيبان ليا السطر اللي نقص ما نحتاجوش واقيلا. فاهم؟ نحيدو عاود نخدم دوك ما نحتاجوش داك السطر. اذا لاحظوا هاد الطابلو ما مرتبش، هاد الطابلو مرتب. وباش تبان لكم بدون ما يتعاودوا هاد لي فالور، غنجي هنايا لا كلاس طابلو وبلاص ما ندير ليه دي زيليمون غير من زيرو، غير من 1 حتى 10، غندير ليه حتى المياسيت. خدمت بروغرام فدابا شوف الارقام العشوائيه كبرات، كتوصل حتى 100 دابا. دونك 2 4 4 13 32 41 55 72 91 99. كتب ليا الطابلو ديالي مزيان. نرجع دابا ليك 10 يعني باش نوريكم. وقلت غنشرح لكم هنا، خليتي يكمل الفيديو يعني بديت كنعيا الفيديو كي طوال، قد نعاود نشرح لكم هذه. الا ساليت هاد لي 4 ميثود وبان ليا باقي شويه الوقت، نقدر نرجع نشرح لكم هذا اون ديتاي. غير هو خصك تحفظ هاد لا ميثود هادي في ابي، خصك تحفظها. الا بغيتي تفهمو وانا ما شرحتهاش كاع، سير الانترنت وقلب ان تريابول وغيوريوك الميكانيزم ديالو كيفاش كيخدم. نجي دابا لا ميثود ماكسيموم. عندي بوبليك انت اللي غترجع ليا الماكسيموم وهنا غنستعمل هاد لا ميثود اوردوني. غندير لها لابيل هنا، يعني اوردوني ليا الطابلو ورجع ليا الماكسيموم. الا اوردوني الطابلو فين كيولي الماكسيموم؟ كيولي هو لا فالور الاخيره. اذا نقول لي هنا ريتيرن بعدا اوردوني باش يرتب ليا الطابلو، ومن بعد ريتيرن طاب بوان لينت موانز. اش قلت لي هنا؟ رتب ليا الطابلو بعدا هو الاول ورجع ليا لا فالور الاخيره. وشنو هي لا فالور الاخيره اللي الانديس ديالها هو هذا؟ مثلا الطابلو كان عندي فيه 10، فهاد طاب بوان لينت كترجع ليا 10 نقص منها 1 غتعطيك 9، و9 راه هو الانديس ديال لاكاز الاخيره، لان قلنا كنمشيو من 0 حتى 9. الا عندي 10 ديال لي زيليمون كنمشي من 0 حتى 9. اذا الا بغيتي لا فالور اللي كاينه في لاكاز الاخيره هي ديال لا ميثود اللي خصك تستعمل. دير لو نون ديال طابلو بوان لينت باش يعطيك السعه ديال الطابلو، لا طاي ديال الطابلو، وتنقص منها 1 باش تدخل لاكاز الاخيره. ميم شوز لا ميثود مينيموم. دونك غنجي نكوبي هادي كونترول سي، نجي هنا كونترول في، نسمي هذا مينيموم وخصو يرتب. ولكن هنا ما خصنيش نرجع لاكاز الاخيره، خصني نرجع لاكاز الاولى. وشنو هو الانديس ديال لاكاز الاولى؟ 0. اذا ترجع ليا طاب 0. نعاودو نخدمو باش نتاكدو واش سا مارش. دونك طابلو بوان ماكسيموم، طابلو بوان مينيموم. هادشي خصني نافيشيه، خصني ندير سيستيم بوان اوت بوان برينتلين. واش غندير هادشي قبل ما نوردوني، لان هاد الماكسيموم راه كدير لابيل اصلا لا ميثود اوردوني. ما بغيتش يبان لكم بان خصك دير لابيل لا ميثود اوردوني هنا عاد تافيشي الماكسيموم مينيموم. لا، واخا دير الماكسيموم من الفوق راه ما كاين حتى اشكال. لو بغيتي كاع ديرو هنايا مباشره بعد لا كرياسيون الطابلو، يعني كاع قبل ما تافيش. انا ندير هنا سيستيم بوان اوت بوان برينتلين، سيستيم بوان اوت بوان برينتلين، وغنهز هذا ونحطو هنا. إذا هي هادي ندير لا ميم شوز، نكوبي هادي كونترول سي كونترول في، وهنا مينيموم البروغرام. بما انني درت لابيل هاد لي ميثود هنايا فراه كي اوردوني هنايا قبل ما ندير هاد لا ميثود لابيل هاد لا ميثود اوردوني. فاش غندير غنهز هادو هنايا، يعني تنافيشي الطابلو ما اوردونيش عاد ندير لابيل هاد لي ميثود، لان هنا راه غير اوردوني بلا ما نحتاج كاع ندير هاد لابيل هاد لا ميثود اوردوني. حتى غنحيدها كاع. ها هو الطابلو ما مرتبش، ها هو الماكسيموم راه هو 10 باينه، والمينيموم راه هو 1 باينه، وها هو من بعد ما رتبو. ونكبروا لي فالو عاوتاني هنا، ندير هنا مثلا 50.
الاعداد تكون محصوره بين 51. عاود خدم هاد الطابلو ما مرتبش. الماكسيموم هو 49 ها هو هنا، المينيموم هو 19 الا قلبتو، وها هو الطابلو من بعد ما ترتب مزيان. نبداو نكمل. نومبر دوكيورونس، واحد العدد غندخلو كوم بارامتر و خصني افيشي شحال تكرر هاد العدد في الطابلو ديالي. اذا بوبليك انت اوكيورونس دان نومبر، ندخل ليه هنا كوم بارامتر داك لو نومبر وغيدور في الطابلو. نجي نكوبي هاد لا بوكل هادي، نجي هنايا كونترول في انتر. فانا شنو غندير؟ غنجي هنا ندير ان كونتور انت كونتور ويبدا بزيرو، ويجي يدور في لابوكل ديالي. ولا لقى هاد العدد كيساوي ان فالور كاينه في الطابلو يزيد في هاد الكونتور هذا، وفي الاخر يرجع ليا الكونتور. اذا غيجي يدور هنا if tab i égal nombre، يعني انا لقيتو مره واحده فزيد ليا في الكونتور. اذا غيدور اي كيساوي زيرو طابل اي، يعني لا فالور اللي كاينه في لاكاز الاولى واش كتساوي لو نومبر. اذا كانت كتساويه زيد ليا في الكونتور. اي كيولي واحد كيتيستي واش ديك لا فالور اللي كاينه في داك الانديس كتساوي نومبر، الا لقاها كيزيد ليا واحد، وهكذا. اذا فاش غيخرج من هاد لابوكل الفوق هذا، هاد الكونتور هذا غيكون فيه عدد المرات اللي تكرر فيها هاد لو نومبر هذا في الطابلو ديالي، ومن بعد ترجع ليا داك الكونتور مزيان. لا ميثود الاخيره هي نومبر فريكون. وهنا جاوب واحد السؤال طرحوا لي بعض الاخوه في التعليقات. كنت درت ان اكزرسيس افيشي ليا لو نومبر فريكون، يعني العدد اللي تكرر اكبر عدد من المرات في الطابلو ديالي. ايوا السؤال دابا ولا بغينا ثاني اكثر عدد تكرر في الطابلو ديالي، يعني بغينا الاول وبغينا الثاني، فغنبدا بعدا بالاول وعاد نتفاهموا كيفاش غندير الثاني. اذا نكري لا ميثود بوبليك void نومبر فريكون. الوغ فانا اول حاجه غنبدا بها لا كرياسيون ديال جوج ديال لي فاريابل. هادشي ديجا درتو في واحد الفيديو سابق، غنزيد هنا واحد شويه وغنخلي لكم داك الفيديو في الديسكريبسيون. لا فريكونس كتمثل شحال مره تكرر لا فالور اللي تكررات اكبر عدد من المرات. الا بغينا لا فالور وبغينا شحال مره تكررات، وغنستعمل ابوك الفور. نجي نكوبي هادي كونترول سي، نجي هنا كونترول في انتري. الوغ هنا غندير اون كونديسيون if، هنا غنستعمل هاد لا ميثود هادي occurrence number if occurrence number، وهنا غنعطيه طاب ان. غنكتبهم بعدا نشرحها. هنا نعطي هذا زيرو باش يزكى عليا فريكونس ايكالا occurrence number، نعطيه هنا طاب اي virgule valeur égale tab i. نجي حتى نخرج من لابوكل فور هنايا ونافيش هادشي. دونك عندي système point out point println de nombre le plus fréquent et valeur concaténer avec stop باش يبان لكم. il se répète concaténer fréquence concaténer fois، يعني بغيتو افيشيا لو نومبر لو بلي فريكون اكثر عدد يتكرر هو هاد لا فالور هادي، وكتكرر كدا مره. وانا داير ليا ان ايرور لان هاد الفالور هنا ما انيسياليزيهاش. غتقول لي ها هي عطينا الفالور هنا طاب اي، فعلاش داير لي هاد المشكل هذا؟ فاش كيلقى لينيسياليزاسيون ديال اون فاريابل وسط اون كونديسيون كيقول راه يمكن هاد الكونديسيون ما عمرها ما تحقق، فهاد الكود هذا يمكن ما يطبقش، فغيجي ينقز من هنا لهنايا وانت هنا ما انيسياليزيش وكتقول لي افيشيها. فهمتي؟ اذا انا غنجي انيسياليزي بلا فالور الاولى في الطابلو، فغندير طاب زيرو، يعني مبدئيا هاد لا فالور خزن فيها لا فالور الاولى ودخل دير هاد الخدمه ومن بعد افيش. نجيو نشرحو دابا اش درنا هنايا. دونك تبعوا معايا مزيان هنايا. غنبداو ب اي كيساوي زيرو، غيدخل يتيستي واش عدد مرات التكرار العدد اللي كاين في لاكاز زيرو كبر من لا فريكونس. هاد طاب اي اش كتعني؟
طاب زيرو، لان قلنا في تصادم معايا ان اي فيه زيرو. اذا العدد اللي كاين في لاكاز الاولى في الطابلو شحال من مره تكرر؟ الا كان تكرر غير مره واحده، يعني كاين غير في داك لاكاز الاولى، راه هاد الكونديسيون غتبقى متحققه، لان واحد كبر من لا فريكونس اللي فيها مبدئيا زيرو. الا كان هاد لا فالور اللي كاينه في لاكاز الاولى تكررات عده مرات، فهاد اوكيورونس نومبر غترجع لي داك العدد اللي تكررات، جوج او ثلاثه او اربعه او شحال من مره تكررات. لقاتو كبر من فريكونس، دخل دير لي هاد الخدمه. اشنو كنقول ليه هنا؟ دير لا فريكونس خزن لي فيها داك لو نومبر دوكيورون، شحال من مره تكرر داك لا فالور. اذا كان لا فالور اللي كاينه في الخانه الاولى تكررت 3 المرات، فهذه غترجع لي 3. لا فريكونس راه ولا فيها 3، ولا فالور راه فيها لا فالور اللي تكررت 3 ديال المرات، يعني لا فالور اللي كاينه في الطابلو. جا انكريمونتال اي ولا فيه 1، فالفريكونس راه فيها 3. من المره اللي فاتت عقلتو معايا هاد الكود طبق. جا لا فالور اللي كاينه في لاكاز 1، لان ولا فيه 1، لقى عدد مرات التكرار ديالو اكثر من 3، غيدخل يبدل دابا لا فريكونس راه ولات هي داك اللي كبر من 3، سواء 4 او 5 او شحال ما تكرر، و لا فالور راه ولات لا فالور الثانيه في الطابلو ديالي، لان ولات هي اللي اكثر فالور تكررات. لقى هاد الكونديسيون ما مطبقاش، فغينقز هاد الكود هذا، ولا فريكونس غتبقى هي لا فريكونس، ولا فالور غتبقى هي لا فالور. اذا هذا الكود هذا ما غيطبق تيكون عدد مرات تكرار واحد لا فالور في الطابلو كبر من عدد التكرار ديال لا فالور اللي قبل منه. انا هكذا نكونوا افيشينا لو نومبر لو بلي فريكون. مازال نجي اكزيكوتي هذا الكود هذا من بعد ما ندير لابيل هاد لا ميثود نومبر فريكون، عاد نرجع نكمل لا دوزيام بارتي ديال لا ميثود. نجي هنايا وندير طابلو بوين نومبر فريكون، نخدم programme. Alors le nombre le plus fréquent est 20, il se répète 2 fois. لاحظتوا 20 معاودة هنايا، ما كاينش شي عدد اخر تكرر. باش تبان لكم المسائل مزيان غنرجع هذا هنا غير 10. نعاود نخدم. ملي كتلاحظوا هنا لو نومبر لو بلي فريكون اي 1، il se répète 2 fois. ها هو 1 تعاود جوج ديال المرات. غتقول لي ها هو حتى 3 تعاود جوج مرات، حتى 6 تعاود جوج مرات، حتى 8 تعاود جوج مرات. لا، بما انهم بحال بحال كياخذ حاله وحده، ما يمكنش افيشي لك كاملين. دابا غنمشيو ولا تكررات رجع لي غير الاول فيهم. ها نعاود نخدم تنطيحو في ان اوتر كا. ها هو مثلا 8 تكرر 3 ديال المرات هنايا. ها 8 ها صا مارش. نرجعو دابا، غنجي دابا تحت هاد الخدمه هادي وغنعاود تقريبا نفس الخدمه، غنبدل مساله وحده. فغنجي هنا الفوق بعدا وندير انت فريكونس 2، إلا بغينا لا فريكونس ديال العدد الثاني حتى هي غنإنيسياليزيها بزيرو. ونجي نكوبي هادي ونعاود نكتبها ونسميها فالور 2، لأن غترجع ليا اون دوزيام فالور حتى هي غنإنيسياليزيها في الأول طاب زيرو. وغنجي غنكوبي هاد الكود هذا كيما هو، كونترول سي، نجي هنايا كونترول في، هنا فريكونس 2 فالور 2 فريكونس 2 فالور 2 فريكونس 2. صافي بديتهم كاملين. المساله اللي غنزيد قبل هاد الاف هادي غنجي نزيد اون كونديسيون. هنا غندير اف طاب اي ايكالا لا فالور الفوقانيه ايكالا هنا غندير هنا كونتينيو. علاش زدت هاد لا لين هاد كونتينيو هادي راه فايتين شرحناها. كونتينيو اش كدير؟ كتقول لا بوكل فور بلا ما دير الكود اللي من مورا كونتينيو بالنسبه لهاد اي ايتيكالا زيرو. اذا غيجي تيستي اي كتساوي زيرو، واش طاب زيرو كتساوي فالور، لقى هاد الكونديسيون متحققه كونتينيو. غتقول لي بلا ما دير هاد الكود هذا انكريمونتي الاي اللي غيولي فيه 1. علاش كندير هادشي؟ لا فالور لا بلو فريكونت حنا ديجا لقيناها، خزناها في هاد فالور هادي. فكنقول ليه الا ما حد كتضو في الطابلو داك طابل اي راه هو ديك لا فالور اللي لقيناها لا بلو فريكونت فالور، فبلا ما دير الخدمه عليها لان صافي هذيك تفكينا منها. دابا بغينا اون اوتر فالور، يعني بالعربيه فين ما تلقى ديك لا فالور اللي ديجا لقيناها لا بلو فريكونت نقصها. هذا هو معنى هاد السطر اللي زدنا دابا. دونك غنخدم البروغرام ديالي ونلاحظوا لو نومبر لو بلو فريكون اي 4، il se répète 3 fois. ها هو 4 تكرر 3 ديال المرات. لو نومبر لو بلو فريكون، انا خصني ندير لو بلو فريكون. لو دوزيام نومبر لو بلو فريكون اي 5 راه تكرر 2 ديال المرات. ها هو هنا 4 هو اكثر عدد تكرر من مره 3 ديال المرات.
و5 هو العدد الثاني اللي تكرر عدة مرات وتكرر مرتين. نعاود نخدم بروغرام لا ميم شوز. ها 4 تكررت 4 ديال المرات. ها هي 4 ديال المرات، و9 تكررت 3 ديال المرات. نعاود نخدم 8 3 ديال المرات، و4 مرتين. حتى 5 راه مرتين، ولكن قلنا كياخد الاولى. هنا قلنا نبدل هاد هنا لو دوزيام نومبر لو بلي فريكون، لو دوزيام nombre le plus fréquent et كدا il se répète كدا فوا. إذا كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد الفيديو الطويل مجبد، ونشوفكم إن شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمة الله.